ازيكم؟ النهاردة هنتكلم عن كلب السيد القندوز أو الأوتر هاوند، وهو من أندر أنواع الكلاب في العالم. أولا، تاريخ النوع. بتنحدر رسالته من إنجلترا، وبيرجع تاريخ السلالة لسنة 1360 تقريبا، ولذلك بيعتبر من أقدم أنواع الكلاب في العالم. ثانيا، شكل النوع. شكل مميز بفروته الطويلة المجعدة، واللي بتكون طبقتين، واللي بتبقى مغطية وشه، ودانه بتكون نازلة، وألوانه تتراوح من الأسود والأبيض والبيج والبني. ارتفاع النوع بيتراوح من 60 ل 70 سنتي، ووزنه بيتراوح من 36 ل 52 كيلو جرام. وأميز حاجة في النوع ده هو شكل إيديه اللي بيشبه رجل البط، بيبقى فيه جلد بين صابعه عشان يساعده على السباحة. ثالثا، استخدامات النوع. كما هو واضح من الاسم، كان بيتم استخدامه لصيد القندوز، واللي ما يعرفش القندوز هو ايه، هو حيوان قارب مائي بيحب يبني سدود في المية، وكان بياكل الخشب اللي المزارعين بيستخدموه لبناء السدود. فكان وظيفة الكلب ده اصطياده، ولكن حاليا بيعتبر من أفضل أنواع كلاب العائلات في العالم. رابعا، سلوك النوع. كلب ودود جدا ونشيط ودايما فرحان، بيحب اللعب الكتير وبالذات مع الأطفال، بيعشق السباحة. شخصيته عنيدة ومستقلة بعض الأحيان، ومش سهل التدريب. خامسا، رأيي الشخصي. نظرا لتاريخ النوع ده، فهيحتاج دايما حاجة يعملها يطلع فيها طاقته، لأن طاقته عالية جدا، وهيحتاج مكان يعوم فيه كتير لأنها غريزة أساسية فيه. مش هيصلح للعيش في شقق لأنه بيحب الأماكن الواسعة، وكمان عنده غريزة الصيد قوية جدا، وبالذات غريزة التتبع. بيحب يتتبع أي ريحة بيشمها لحيوان معين فبيلقطها ويجري وراه. شكرا للمشاهدة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. سلام.